Welcome all my students everywhere. طلاب الصف الثاني الثانوي، كل سنة وانتم طيبين وبالعيد متهنين وبالكحك أكلين وبالفسح فرحانين. النهارده جايين لك بمراجعة امتحان الشهر الأول. هنشوف أهم الفوكاب، هنشوف أهم الجرامر، هنشوف أهم الجزئيات اللي أنت هتلاقيها في امتحان الشهر الأول بإذن الله. تعال نشوف مع بعض أهم الفوكاب على يونت 7 اللي هي caring communities. نحفظ مع بعض الفوكاب دي أو نركز عليها. الجمل الموجودة أو المهمة أو الكلمات المهمة على يونت 7. عندي كلمة زي belong to ينتمي إلى أو يخص. عندنا كلمة اسمها confident معناها واثق. في عندنا include يشمل أو يتضمن. inclusive معناها شامل أو الشمولية. valued معناها مقدر أو معناها قيم أو ذو قيمة. address دي يا مستر مش بمعنى عنوان، النهارده بمعنى يخاطب او يواجه. في عندنا gathering اللي هو تجمع او جمع او تجمهر. عندنا resident معناها مقيم او نزيل او معناها من الساكني او قاطني حي معين اللي اسمه resident. take on بمعنى يتولى مسؤولية. في عندنا كمان interrupt معناها يقاطع. في عندنا أهم الكلمات كمان لليونت بتاعنا زي fairness اللي هي العدالة أو العدل. argue over معناها يجادل بشأن حاجة معينة. handle بمعنى handle معناها يعالج أو يتعامل مع. عندنا mediator اللي هو بمعنى وسيط. في عندنا كمان cooperation معناها التعاون. resolved بمعنى يحل أو معناها يسوي. في عندنا conflict بمعنى صراع. في عندنا كمان shy معناها خجول أو خجلان. في عندنا shy وفي عندنا حاجة اسمها ashamed. ashamed دي يعني إيه؟ معناها خجول برضو. في عندنا ashamed. إيه الفرق ما بين الاتنين؟ دي معناها خجول ودي معناها خجول، بس ايه الفرق ما بينهم؟ ده خجول بطبعه، واحد بيتكسف طبعه دايما خجولي، تمام؟ طيب لكن دي الشمد ده واحد عمل مصيبة عمل كارثة، فهو ايه؟ الشمد هو خجلان لانه ارتكب حاجة معينة. اوكي؟ تعال نشوف اهم الاسئلة على الجزئية بتاعت الفوكاب. To be space means feeling or showing certainty about something, being self-assured. يعني ان انت بتكون شعور او توضيح الضرورة على شيء معين، انت تكون عندك ثقة بنفسك. يبقى اذا هنا انت ايه؟ واضح كده ان انا لازم ابقى راجل confident واثق، ولا resident مقيم، ولا fairness عدل، ولا ميديتور وسيط. اكيد الاجابه الصحيحه اللي هي ايه؟ confident بمعنى ايه؟ قلنا بمعنى واثق. اوكي؟ معناها ايه؟ قلنا واثق. اوكي؟ question number 2. space means working together معناها بنشتغل سويا، بنشتغل مع بعض peacefully بسلام toward a goal عشان نحقق هدف. يا ترى دي معناها ايه؟ resolve يحل، ولا cooperation تعاون، ولا take on، ولا gathering؟ واضح ما دام هنشتغل بسلم عشان نوصل لهدف يبقى ايه ده؟ حضرتك بتعمل ايه؟ تعاون cooperation. الاجابه الصحيحه. question number 3. space means having people from different backgrounds or abilities. يعني حضرتك بتكون الناس او اللي انت بيكون معاك الناس من ليهم خلفيات مختلفة وقدرات مختلفة، اللي هو ايه؟ كلمة تنوع. يعني ايه تنوع؟ diversity ولا fairness العدل ولا resolve؟ طبعا diversity معناها تنوع ودي الإجابة الصحيحة. اوكي؟ ولا resolve يحل ولا include يشمل. طيب question number 4. to a problem عشان نعمل ايه للمشكله means to deal with it تتعامل معاها. ما دام هتتعامل مع المشكله
or try to solve it. ما دام هتحاول تحلها يبقى إذا هنا أنت بتعمل إيه؟ address ولا interrupt ولا include ولا handle. يبقى كلمة يتعامل مع احنا لسه قايلينها في الفوكاب بتاعتنا اللي هي ايه؟ مش ادريس اللي هي بمعنى يواجه، ولا انترابوت يقاطع، ولا انكلود يشمل. اذا الاجابة الصحيحة اللي هي ايه؟ هاندل. اوكي؟ question number 5. To someone means to give them support. واضح انت بتديله support، بتديله دعم، بتديله دعم. خلاص؟ confidence وبتديله ثقة وهوب كمان. يبقى ما دام بندي حد دعم وثقة وأمل يبقى أنا بعمل له إيه كده؟ أيوه. أنت الرابط بقطعه؟ لا أكيد لا. ولا هاندل بتعامل معاه، ولا انفايت بدعوه، ولا انكارج معناها بيشجعه. أكيد يبقى كده أنا بعمل إيه؟ بانكارج ليهم. خلاص؟ اوكي question number 6. Space means treating people equally and justly. ان انت بتتعامل مع الناس بمساواة وبعدل كمان. يبقى اذا دي اسمها ايه؟ العدالة او العدل، اللي هو مش valued ولا argue over الجدال ولا address اكيد. اذا اللي هو ايه؟ العدل، اللي هو اسمه ايه؟ عدل يعني fairness. اوكي question number 7. To space something means to make it a part of a group or total. يعني بتخلي دي معناها بتخلي جزء المجموعة أو بتخليه شامل. يبقى إذا هنا أنت بتعمل إيه؟ include ولا mediators ولا resident ولا gather. واضح كده أنا بعمل إيه؟ بشمل الموضوع وأخليه موضوع إيجابي أو موضوع مجمع. يبقى إذا هنا include. تمام؟ طيب في عندنا كمان question number 8. To space someone is to politely ask them to come or take part in. يعني هو الشخص اللي بأدب بيطلب منهم إن هم ياتوا أو يشاركوا. مين ده يا ترى؟ الانفايت ولا argue over ولا gather ولا interrupt. يبقى واضح كده انت بتسأل او بتطلب منهم ان هم يجوا، يبقى انت بتعمل لهم invitation، بتعمل دعوة. يعني invite بمعنى يدعو. question number 9. space means giving importance. بيعطي importance يعني أهمية. مين اللي بيدي أهمية؟ or respect to someone أو الاحترام لشخص آخر. يبقى ندي أهمية واحترام للشخص يبقى اسمها إيه؟ valued. أيوه بنقدره يعني. ولا confident واثق، ولا fairness عدل، ولا resolve. أكيد الإجابة الصحيحة اللي هي إيه؟ valued. تعال نخش على أسئلة الجرامر بتاعنا ونشوف الجرامر بتاعنا بيتكلم عن إيه. الجرامر بتاعنا يا شباب بيتكلم عن حالات اف الشرطيه. يعني ايه اف دي؟ بمعنى اذا او لو. تمام؟ هنتكلم دلوقتي مع بعض عن حالات اف الشرطيه. طبعا اف عارفين انها ليها كام قاعده؟ في الزيرو، في الفيرست، في السكند، في الثيرد، غير البدائل بتاعتهم. دلوقتي لو هنتكلم عن الحاله الزيرو، الحاله الزيرو من اف بتقول لنا ايه؟ اف دي بيجي بعدها في الحالة الزيرو، الحالة الزيرو بيكون بعدها ايه؟ قال لي اف بيجي بعدها present simple، present simple وكمان present simple، وكمان present simple. يبقى الحالة الزيرو present simple وpresent simple، مضارع بسيط ومضارع بسيط. دي الحالة الكام؟ الحالة الزيرو. تعال نشوف كده. وقال لي الحالة الزيرو تعبر عن ايه؟ دي الحالة الصفرية. وقال لي تعبر عن ايه؟ قال لي تعبر عن الحقائق، الحقائق العلمية، الحقائق الايه؟ والأشياء الواقعية، الحقائق العلمية والاشياء الواقعيه. ده بالنسبه لاف الحاله الكام؟ الحاله الصفريه. تعال نتكلم دلوقتي عن اف الحاله الكام؟ الحاله الاولى.
اف الحالة الأولى بتقول لنا إيه؟ قال لنا اف بيجي بعدها present simple will والمصدر present simple وإيه؟ will والفعل في المصدر. طب تنفع may؟ امتى بقول may؟ may ده لما يكون احتمال بنسبة 70%. احتمال بنسبة كام؟ 70%. احتمال بنسبة كام؟ 70%. كان بتعبر عن القدرة. كان بتعبر عن ايه؟ عن القدرة. اوكي؟ بيجي بعدهم الفعل في المصدر. اف الحالة الأولى يبقى present simple will والمصدر may والمصدر كان والمصدر وهكذا. طيب ادي اهو قلنا if they arrive early لو هم هيوصلوا بدري they will catch the metro هيلحقوا لايه؟ المترو. يبقى اذا دي اشياء ممكنه الحدوث. يبقى الحاله الاولى بتعبر عن اشياء ممكنه الحدوث في الحاضر او المستقبل. اشياء ممكنه الحدوث فين؟ في الحاضر او المستقبل. جمله زي كده اهو قلنا arrive ده present simple وادي will والفعل في الانفينيتيف. if you study hard لو انت هتذاكر كويس I will buy you a present انا هشتري لك هديه. يبقى دي اشياء مالها ممكنه الحدوث. اوكي؟ طيب if he plays well لو هو هيلعب كويس he may win ربما يفوز. ادي present simple وادي may والفعل فين؟ في الانفينيتيف. اوكي؟ قلنا الحاله الاولى تعبر عن ايه؟ عن حاجة محتمل حدوثها في المضارع أو المستقبل أو التنبؤ أو الوعد أو التهديد. أوكي؟ طيب ده بالنسبة لإف الحالة الأولى. هناخد بعض الملاحظات على الحالة الأولى. قال لنا إف الحالة الأولى يا ترى إيه حكايتها؟ قال لي ممكن جواب الشرط اللي هو الجملة الثانية بدل will والمصدر أو may والمصدر أو كان والمصدر ممكن تبقى جملة أمرية. يعني إيه جملة أمرية؟ يعني فعل في المصدر او don't والمصدر. اوكي؟ ادي اهو يمكن ان يكون جواب الشرط في الحاله الاولى جمله امريه او طلب مهذب. if you see ماجد tell him to call me خليه يكلمني. يبقى اذا هنا دي كده جمله ايه؟ امريه. if the child cries don't give him any money لو الطفل هيعيط ما تدوش اي فلوس. اوكي؟ if you have money could you lend me some please ده طلب مؤدب. لو انت معاك فلوس هل ممكن تسلفني؟ يبقى في الحاله دي قلنا دي اف الحاله الكام؟ الحاله الاولى. الحاله الثانيه بقى احنا قلنا الحاله الاولى اشياء ممكنه الحدوث في الحاضر او المستقبل. يعني ايه؟ لو هيذاكر هينجح، لو هيصحى بدري هيلحق الاتوبيس. دي حاله اولى. الحاله الثانيه اشياء مستحيله، حاجه خلاص زي ما تقول الست ام كلثوم فات الميعاد. لو كان ذاكر كان نجح. واضح كده هو لا ذاكر ولا نجح اصلا. اف الحاله الثانيه بتقول لنا ايه؟ بيجي بعدها باست سيمبل would والمصدر او might والمصدر او could والايه؟ والمصدر. اهو if he played well he would win لو هو كان لعب كان ايه؟ كان فاز لو لعب كويس. اوكي؟ ادي اهو played ده باست سيمبل وادي would والمصدر. اوكي؟ if I were you ده تعبير مهم جدا بمعنى لو كنت مكانك. if I were you I would study hard لو انا كنت مكانك كنت هذاكر بجد. ادي were مستر ايمن مش I بتاخد was في if الحالة الثانية جميع الضمائر بتاخد الفعل المساعد were. اوكي؟ اهو if I were rich I would help them لو انا كنت غني كنت ساعدتهم، لو انا كنت مكانك كنت هذاكر كويس. قلنا تستخدم الحالة الثانية للتعبير عن شرط مستبعد الحدوث او مستحيل في الايه؟ في الحاضر. قلنا كمان الشرط المناقض للواقع، كمان لاعطاء النصائح بالتعبير اللي هو if I were you I would. الحالة الثالثة قلنا بتقول ايه؟ past perfect would have past participle اللي هو من الاخر ماضي تام بعد كده would have والتصريف الثالث للفعل would او could او might والتصريف الثالث ايه؟ للفعل يا شباب. دي للتعبير عن الاشياء التخيليه او الندم. if they had played well they would have won لو هم كانوا لعبوا كويس ادي had baby وادي would have baby. اوكي؟ had والتصريف الثالث وادي would have والتصريف الثالث للفعل. if the doctor had arrived early لو الدكتور كان وصل بدري
he would have saved the patient. كان أنقذ المريض. واضح ولا الدكتور جه بدري ولا المريض حد أنقذه أصلا. اوكي، يبقى إذا هنا في الحالة الثالثة أشياء تخيلية وندم أده أهو تعبر عن الأشياء شرط مستحيل حدوثه في الماضي، يعني تخيل العكس ما تم فين؟ في الماضي. اوكي، تعالى بقى نشوف بدايل اف الشرطية. أول بديل ممكن نستخدمه الاف يكون يراعي معناها. في عندنا only if فقط لو in case in the event that providing that provided that as long as whether or not. في الحالة دي كل دول بدايل ايه؟ بدايل اف يا شباب. اوكي، I will attend the party provided that he invite. يبقى إذا هنا شلنا if وحطينا بدلها مين؟ provided that. I will lend you the money as long as you promise to pay it back soon. أنا كنت هسلفك فلوس لو هتوعدني إنك ترجعها لي في أسرع وقت. يبقى إذا دي في الحالة الأولى. He will travel abroad in case he gets the passport. هو هيسافر الخارج لو هو هيحصل على جواز سفر. يبقى في الحالة دي في الحالة الأولى. أدي التعبيرات اللي بتساوي أو بدايل if provided that as long as in case only if. She will pass the test only if she studies hard. تعال نشوف كمان مين عكسك يا if. نفي if كلمة اسمها unless اللي هي بتساوي if not. If you don't study hard you won't pass the exam. لو مش هتذاكر كويس مش هتنجح في الامتحان. هنا بنقول unless you study hard. لو مش هتذاكر كويس you won't pass the exam. You would be late if you didn't hurry. هتتأخر لو مش هتسرع. يبقى إذا هنا كل اللي احنا هنعمله هنشيل if و didn't ونحط بدل منها unless. يبقى إذا هنا يا شباب قلنا بديل if في الحالة الأولى والثانية والثالثة اللي احنا قلناهم، وبديل if unless اللي هي بتساوي if not اللي بتستخدمها في النفي. بتساوي كمان except if you would be late except if you hadn't. يبقى unless هنا بتساوي except if. اوكي، طيب ممكن if يا شباب ليها بدايل بس بيجي بعدها يا اما اسم يا اما فعل مضاف له ing. زي مين يا ترى؟ in case of. ايه ده؟ امال الثانيه اسمها ايه؟ in case. يبقى في عندنا in case او in case of دول بدايل if. بس in case of بيجي بعدها ing. هي with او by دول بيجي بعدهم يا اما noun يا اما verb plus ing ودول بدايل if يا شباب. In case of getting his passport he will travel abroad. She will pass the test by أو with studying hard. طيب تعالى بقى نشوف النفي بتاع if اللي هي كلمة unless. ايه الافعال او البدايل بتاعت unless بيجي بعدها ing زي كلمه اسمها ايه؟ without و but for. without و but for بيجي بعدهم noun او verb plus ing. without studying hard بدون المذاكره الجاده you won't pass the exam مش هتنجح في الامتحان. شد دي ايه حكايتها؟ بديل لاف بس في حالتين، حالة أولى حالة تانية. شد بديل حالة أولى وحالة تانية. شد بديل حالة أولى وحالة تانية. إيه قاعدتها؟ شد فاعل مصدر أهي. شد فاعل مصدر. يبقى من الآخر لما نلاقي كلمة شد بديل لإف في الحالة الكام؟ الأولى والتانية وبيجي بعدها فعل إيه؟ في المصدر بعد الفاعل مباشرة. تمام؟ طيب جميل جدا. تعال نشوف كده ادي اهو should فاعل مصدر. الحاله الاولى بعدها will والمصدر. طب في الحاله اهو should I learn some money. should I earn some money I will go abroad. لو انا معايا فلوس كافيه او هربح فلوس كافيه او بعض المال هسافر الخارج. خلاص. if he studies hard he will succeed. لو عايزين ندخل should على الجمله دي هقول ايه؟ should بعد كده الفاعل he بعد كده study hard. يبقى should بديل مين؟ ايوه should بديل الحاله الاولى والثانيه. should بديل الحاله الاولى والثانيه. should فاعل مصدر. should فاعل مصدر. اوكي طيب تعالى نقول ايه كمان.
وير لو أصلية، وير لو أصلية هعمل مقص، وير لو أصلية هعمل مقص. التعبير بتاع if I wear you، if I wear you ماشي. في الحالة دي أهو لو قلنا if، ثانية واحدة نغير اللون عشان الناس تشوف كويس. بصوا معايا هنا هنقول if I wear، if I wear you لو كنت مكانك I would study hard، أنا كنت هذاكر كويس. ممكن يقول لك ابدأ بكلمة where، هعمل إيه؟ مستر أيمن قال لي هحذف if وهعمل مقص. يبقى الجملة دي هتبقى إزاي؟ هقول where are you، هتبقى إيه؟ where are you I would study hard. يبقى بديل if في الحالة التانية where بديل if في الحالة التانية. لو أصلية هعمل مقص، لو أصلية هعمل مقص. طب لو وين مش أصلية هيحصل إيه؟ where فاعل to مصدر، where فاعل to مصدر. تعالوا نقولهم تاني مع بعض. should، لو should بديل مين؟ نقولهم كده مع بعض كلهم بديل should where اللي هما بدايل if. should بيجي بعدها ايه؟ قول ورايا. should بديل حالة أولى تانية، should بديل الحالة الأولى والتانية، should بديل الحالة الأولى والتانية. يحصل معاها ايه؟ should فاعل مصدر. طيب where لو أصلية هعمل مقص، where لو أصلية هعمل مقص. where لو مش أصلية where فاعل to مصدر، where لو مش أصلية where فاعل to مصدر. ادي الكلام اللي احنا قلناه اهو. تمام؟ يبقى وير لو اصليه هعمل ايه؟ مقص. لو مش اصليه هتبقى وير فاعل تو مصدر. تعال نشوف كمان الكلام ده حالا. ادي اهو if he worked hard he would succeed، لو هو اشتغل او عمل بجد كان نجح. طب عايز استخدم وير، هي اصليه مش اصليه؟ مستر ايمن قال لي وير فاعل تو مصدر، يبقى وير بعد كده الفاعل هي to work hard. هتبقى work بس يا شباب، في سوري خطأ في الكتابة، تبقى work hard he would succeed. تمام؟ يبقى إذا هنا work بس. اوكي؟ طيب تعالى نشوف إيه كمان. وير لو أصلي إحنا لسه قايلينها دلوقتي هعمل إيه؟ هعمل مقص. if I were tall I would play basketball. هعمل إيه هنا؟ هشيل if وهعمل مقص. where I told I would play basketball. اوكي؟ قلنا had. احنا في الحالة التانية لو انا عايز اقول لك لو كان معايا اقول if I had a lot of money. طب ينفع had بديل الحالة التانية؟ عادي جدا. لو اصلية هعمل مقص، لو اصليه هعمل مقص. ادي اهو. يبقى هاد بديل الحاله الثانيه وبيجي بعدها اسم الحاجه اللي بيمتلكها الشخص. اهو جمله if I had $1,000,000. يا ريت لو انا معايا $1,000,000 مش هفكر اشتغلها تاني. I would buy a big house. كنت ايه؟ اشتريت بيت ضخم. تمام؟ طب هنا لما اجي استخدم هاد هعمل ايه؟ هحذف اف وهعمل مقص. يبقى اقول had I $1,000,000. ربنا يسمع مني ومنكم. I would buy a big house. تمام؟ تحل الهاد محل اف في الحالة الثالثة ويلي طبيعي احنا لسه قايلين اي فعل مساعد زي وير زي هاد لو اصليين هعمل مقص. بديل الاف في الحالة الثالثة كلمة هاد، بس هاد يبقى بعدها ايه؟ هاد في الحالة الثالثة. قول ورايا هاد في الحالة الثالثة. بديل اف في الحالة الثالثة هاد فاعل بيبي، هاد فاعل بيبي. خلاص يبقى هاد فاعل بيبي وبعد كده جواب الشرط would have والpast participle. had I driven more carefully I wouldn't have had an accident. had you played little better. تمام. اوكي طيب قلنا if it weren't for بيجي بعدها ing
محل ايه؟ محل without او but for او unless. خلاص؟ يبقى اسمه التعبير ده if it weren't for بيجي بعدها ing. if it weren't for بيجي بعدها ing. بعد كده would والمصدر ده بديل للحالة الثالثة أو الثانية. اوكي؟ ادي اهو. but for أو without her cleverness she would get low marks. يبقى إذا هنا قلنا if it weren't for بديل بيجي بعدها فعل مضاف له ing أو اسم. if it weren't for her cleverness she would get low marks. خلاص؟ if it hadn't been for دي نفس الكلام بس دي مع الحالة التانية. دي سوري معلش التعديل بقى في الفايل ده ربنا يسامحهم الناس اللي شغالين معانا فكرونا نخصم منهم بتاع 7 سنين. الحالة الثانية سوري يا شباب نخصم منهم كام؟ 7 سنين. كنتوا انتوا دخلتوا الجامعة وخلصنا كمان. اوكي؟ طيب بديل اف في الحالة الثالثة مين؟ if it hadn't been for. if it hadn't been for قلنا في الحالة دي هيبقى معاها مين؟ would have والpast participle. if it hadn't been for بيجي بعدها verb plus ing أو noun. هنا نفس الكلام بيبقى would have. ده كده مش 7 سنين ده يبقى كتير قوي. يبقى would have والpast participle. خلاص؟ يبقى إذا هنا if it hadn't been for بيجي بعدها would have والpast ايه؟ participle. اوكي؟ if it hadn't been for his help I would have failed. اوكي؟ طيب تعال نشوف كده لعبة كده ظريفة نلعبها مع بعض. هتقول لي دي الحالة الكام؟ if she studies hard if she studies ادي present simple وادي will والمصدر دي حالة كام؟ ايوه شايفك بتشاور ورا الكاميرا يبقى دي الحاله الاولى. برافو عليك. طب الجمله الثانيه if you had seen him ادي had baby وادي could have baby. ما دام had baby would have baby يبقى حاله ثالثه. برافو عليك. الجمله اللي بعدها if I had wings لو انا عندي اجنحه I would fly. واضح كده الناس شافت اللي بتشاور ورا الكاميرا شافت هاد قالت لك حاله ثالثه. رجع في كلامه حالا وقال لك حاله ثانيه عشان ده باست سيمبل وادي وود والمصدر يبقى فعلا حاله ثانيه. تمام؟ جمله نمبر 4 if he were taller دي قاعده اف في الحاله ادي وود والمصدر حاله ثانيه. ادي ايه؟ قلنا دي حاله ثانيه. if you cook dinner tonight I will do يبقى دي will مضارع بسيط will والمصدر حالة أولى. يبقى تاني تعالى نقول الحالات اف كلهم بس بعد ما نشرح الجزئية دي. if I won ده ماضي بسيط would والمصدر يبقى حالة تانية. if he had invited me I would have attended had والتصريف تالت يبقى had be would have be يبقى حالة تالتة. if you see a thief call دي حالة أولى. لو شفت حرامي اتصل بالبوليس يبقى دي حالة أولى. if he didn't play ده past simple وادي would والمصدر يبقى حالة تانية. if he invited ده ماضي بسيط would والمصدر حالة تانية. اوكي؟ طيب يبقى كده عرفنا حالات اف الشرطية. تعال نقولهم كده مع بعض تاني. 0 present simple present simple present simple present simple حالة 0 present simple present simple حالة أولى present simple will والمصدر present simple will والمصدر. تمام؟ طب تنفع غير will؟ تنفع may تنفع might تنفع shall تنفع can تنفع must كل ده ينفع مع اف الحالة الأولى. طب الحالة الثانية past simple would والمصدر past simple would والمصدر. حالة ثالثة had baby would have baby had baby would have baby. تمام؟ تعالى بقى نشوف يا شباب هنعرف نحل ولا مش هنعرف. الجزء ده السؤال اللي موجود قدامنا if we the sports club tomorrow we will phone you. واضح كده دي will والمصدر يعني دي حالة أولى. يبقى إذا هنا عايز بريزنت سيمبل. فينك يا بريزنت سيمبل؟ حبايبي الشاطرين قالوا جاز اللي هو ليتر سي. لسه عارفين المضارع البسيط الفعل في المصدر بس مع المفرد بياخد اس. يبقى إذا الإجابة الصحيحة هتبقى جو. Question number 2 if I were a small child
لو انا كنت طفل صغير I that toy، انا كنت هحب اللعبه دي حاله تانية. ما دام في وير يبقى اذا حاله تانية، يبقى انت عايز وود والمصدر. فينك يا وود والمصدر؟ ايوه برافو عليك. لتر ايه؟ لتر بي. اوكي. طيب جمله نمبر 3. If it yesterday we might have gone اللي هي حالة تالتة اوتوماتيك. قبل ما ابص وانزل بالاجابة عايز مين يا شباب؟ ايوه عايز هاد بيبي. فين هاد؟ فين هاد؟ ايه ده في عندنا هاد ترين وهاد ريند. يبقى في الحالة دي ما دام الجملة فيها اثبات ونفي لازم ايه؟ هعرف الجملة كويس. في الحالة دي هتبقى مين؟ ثانية واحدة نعمل كده عشان لو في أي حاجة في الشاشة. يبقى إذا هنا لو أقول لك لو مطرت امبارح ولا لو ما مطرتش امبارح ما كنا ذهبنا. يبقى إذا هنا هتبقى hadn't rained. أوكي؟ طيب الجملة اللي بعدها نمبر 4. If you watch too much television، لو أنت هتتفرج كتير على التلفزيون your eyes، دي حالة كام؟ أيوه ده present simple. يبقى أنت عاوز will والمصدر. فين will؟ أيوه في عندنا will damage won't damage. يبقى إذا الإجابة من الاتنين دول ينفعوا. طب في الحالة دي لو أنت هتتفرج على التلفزيون هتفقد عينيك ولا مش هتفقد عينيك؟ أكيد هتفقد عينيك. يبقى إذا هنا إيه؟ will damage. Question number 5. If you red and green paint you get brown paint. عايز اقول دي حقيقه يا شباب، يبقى دي حاله زيرو. يبقى حضرتك عايز بريزنت سيمبل. فين البريزنت سيمبل؟ ميكسد ولا ويل ميكس ولا هاد ميكس ولا ميكس؟ يبقى اذا هنا ما دام حاله زيرو يبقى بريزنت سيمبل الفعل في الانفينيتيف. يبقى اذا الاجابه الصحيحه ميكس. اوكي. Question number 6. She next week's race if she trains hard. ادي هنا present simple، يعني دي حالة أولى. يعني أنت عايز مين؟ أيوه will والمصدر. فين will والمصدر؟ طب في كان. تمام يبقى هنا لغاية دلوقتي كان. نشوف بقى one ولا would. يبقى إذا هنا تبقى إيه؟ one ولا would have one ولا wins. واضح كده هتبقى ايه؟ كان وين الاجابه الصحيحه لان دي حاله اولى. يبقى انت عايز ويل والمصدر او كان والمصدر. هي هتقدر تفوز بالسبق الاسبوع الجاي لو هتتدرب كويس. Question number 7. If Ahmed had read that book he what happened at the end. واضح كده had baby يبقى انت عايز مين؟ ايوه دي حاله ثالثه. عاوز would have baby. عايز مين؟ would have baby. ادي ما دام في had والبيبي يبقى انت عايز would have baby. فين؟ no لا knew will know would know would have known. يبقى الاجابه الصحيحه letter D. Question number 8. If the money I had enough I would have bought a car. واضح كده عايز يقول لك لو الفلوس اللي معايا كافيه انا كنت اشتريت عربيه. دي حاله كام؟ حاله ثالثه. حاله ايه؟ ثالثه. يبقى حضرتك عايز مين؟ ايوه عاوز هاد بيبي. فين هاد بيبي؟ واضح كده في هنا هاد. خلاص هنا في ايه؟ هاد. يبقى حضرتك عايز مين؟ ايوه قول. اذا الاجابه الصحيحه تبقى هاد بين. بس هنا سوري يا شباب هنا المفروض ايه؟ عشان الجمله دي تبقى صح هنحذف هاد من هنا اهو. احنا خصمنا كام للشباب اللي شغالين معانا؟ خصمنا اسبوع 7 سنين كده تقريبا مش هيشتغلوا معانا تاني. يبقى اذا هنا هتبقى if the money I had been enough. خلاص I would have bought. ودي جت في النموذج الاسترشادي بتاع ثانويه عامه. اوكي طيب تعال نشوف if I went to London I my English every day. لو انا كنت ذهبت لندن دي حاله كام؟ went ده ماضي بسيط يبقى حضرتك عاوز would والمصدر. اوكي يبقى اذا الاجابه الصحيحه مين؟ فين would والمصدر؟ هنا في would وهنا في would يبقى واحده من الاثنين. بس هنا would have والجمله دي ماضي بسيط يبقى انت عايز would والمصدر اللي هي letter A.
جملة نمبر 10 I want to go to the park if you with me. want هنا حالة أولى والمصدر يبقى أنت عايز present simple. يا ترى not come لأ، don't come شغال، didn't come لأ، hadn't come، يبقى واضح كده لازم تبقى letter B. عشان نشوف احنا هنشوف الجماعة بنختبر مع بعض الناس اللي شغالة وبتعمل لنا المادة العلمية أو بتعمل الإيه الباوربوينت اللي احنا شغالين عليه ده. السؤال اللي بعده question number 11 if he hadn't looked at the sun. لو هو ما كانش بص للشمس he his sight. هادي had وادي البي بي دي حالة تالتة. عاوز would have والبي بي. would damage لأ would have damage تمام wouldn't damage wouldn't have. يبقى إذا هنا دي الاتنين دول خطأ. إذا الإجابة يا إما بي يا إما سي. لو هو ما كانش بص للشمس كان فقد عينيه ولا ما كانش فقد؟ واضح كده ما كانش فقد. إذا الإجابة الصحيحة الجملة المنفية اللي هي wouldn't have. اوكي question number 12 if I were you I would. واضح كده وحافظينها. لو أنا كنت مكانك كنت عملت كذا. I would إيه؟ في عندنا would لا دي will لا would listen شغال would have لا listen لا. يبقى إذا الإجابة الصحيحة letter B. تمام. شكلنا هنشيل الخصم بتاعهم اما نشوف بقى لو ايه في اي غلطه تاني هنخصم. What would happen if a huge storm spaced the coast of Egypt؟ كان هيحصل ايه؟ هنا would happen يبقى دي هنا حاله كام؟ حاله تانيه. يبقى انا عايز past simple. فينك يا past simple؟ ايوه هيتس طبعا استحاله عشان دي هنا في المضارع البسيط. يبقى اذا الاجابه الصحيحه هيت الثلاثه زي بعض. يبقى اذا هيت دي لتر بي. question number 14 if it warm and sunny tomorrow I will go swimming. هنا حاله اولى. يبقى اذا هنا انت عايز مضارع بسيط. يبقى اذا هنا ايه المضارع البسيط اللي هتبقى مين؟ از ولا was لا بي لا will be غلط. اذا الاجابه الصحيحه هتبقى ايه؟ از. اتمنى نكون استوعبنا مع بعض الجزئيه دي. هنكمل مع بعض يونت 8 وما تمشيش غير لما تخلص باقي مراجعتك. اوكي دلوقتي هنبدا مع بعض يونت 8 حبايبي طلاب الصف الثاني الثانوي. هنشوف كده creating a better community. شوف اهم الفوكاب اللي على يونت 8. اول كلمه مهمه من الكلمات اللي احنا لازم نكون عارفينها كلمه change maker اللي هو صانع التغيير. endangered يعني معرض للخطر او مهدد بالانقراض. teamwork العمل الجماعي. light a spark of hope يعني يشعل شراره امل او بريق امل يعني. persistence اللي هي equal perseverance اللي هي المثابرة أو الإصرار أو العزيمة. creativity الإبداع. obstacle معناها عقبة أو عقبات يعني. serve بمعنى يقدم طعاما أو يخدم. enormous يعني ضخم أو هائل. في عندنا كلمة زي determination الإصرار أو العزيمة. give access to معناها يعطي الفرصة أو يسمح لي أو يتيح لي. innovation إبداع أو ابتكار. passion يعني شغف. apathy اللي هي بتساوي indifference يعني لا مبالاة. enthusiasm اللي هو الحماس. separate معناها منفصل أو منعزل. questionnaire معناها استبيان رأي. festival بمعنى مهرجان. دي أهم الفوكاب على يونت 8. عندنا تعال نشوف اكسرسايز على الفوكاب. strong will الإرادة القوية and refusal to give up is called. يا ترى الأوبستيكل العقبة ولا determination الإصرار ولا الانثوسيازم الحماس ولا التيم ورك؟ واضح كده طول ما في عندك إرادة قوية يبقى ده إصرار أو عزيمة. إيه يا ترى إصرار أو عزيمة؟ أيوه اللي هي determination. اوكي question number 2 a person who creates positive change. مين هو الشخص اللي بيعمل أو بيبتكر تغيرات إيجابية in society؟ is إيه يا ترى؟ اسمه إيه؟ resident ولا change maker صانع التغيير ولا innovator مبدع أو مبتكر ولا mediator؟ واضح كده مادام الشخص بيقدر يبدع أو يبتكر
تغيرات ايجابيه يبقى ده راجل بيعمل تشينج اصلا، يبقى تشينج ميكر. Question number 3. To space someone means to allow them، بيسمح لهم to use or get information، الحصول على المعلومات from something. مين هو ده اللي احنا بنسمح ليه؟ يبقى separate منعزل او منفصل، ولا deny يعني ينكر، ولا give access، ولا interrupt يقاطع. واضح كده بنسمح للوصول لحد ادي اهو allow them to use، يبقى واضح كده اللي هو give access. اوكي، يعني يعطي السماح او يتيح للشخص ان هو يعمل كذا. تمام. question number 4. creating new ideas يعني بدع او ابتكار اشياء جديده or solutions او حلول is known as، ده بنعرفه بايه؟ اداره تعريفي البيشن، ولا التيم ورك، ولا الاوبستيكل، ولا انوفيشن. واضح ما دام بيعمل كرييت للافكار الجديده يبقى ده شخص ايه؟ ابداعي او مبدع، يبقى اسمها انوفيشن. اوكي. question number 5. The teacher's kind words، كلمات المدرس الطيبة helped space a sparkle of hope. لسه عندنا كلمة في الكلمات بيعطي شرارة أو بريق أمل، يبقى اسمها إيه؟ student heart determined، ولا teamwork، ولا light، ولا give. معناها إيه؟ light، التعبير ده مهم جدا، اسمه light a sparkle of hope. Okay. question number 6. A very strong feeling، إرادة قوية أو شعور قوي of love or enthusiasm for something is called، يعني لما يكون في عندك شعور قوي جدا أو حب تمام لشخص لشيء ما، ده بنسميه الإيه؟ البيشن الشغف، ولا البريسيستنس تمام، ولا الأوبستيكل، ولا تشينج ميكر. واضح ما دام في عندك شغف لحد ولا شعور بحب او احساس جميل جدا يبقى اسمه البيشن الشغف. تمام. لتر ايه. question number 7. the ability to continue، القدرة على الاستمرار despite difficulties is known as، بالرغم من الصعوبات. يعني واحد مصر او مستمر بالرغم مهما نتقابله عقبات او مشاكل، واضح كده اسمها الاصرار او العزيمه، الانثوسيازم الحماس، ولا انوفيشن الابتكار، ولا البريزيستنس المثابره، ولا التيم ورك. اكيد طبعا الاصرار والمثابره اللي هي البريسيستنس. question number 8 يا شاطرين، بتقول لنا ايه؟ animals that are at risk of disappearing، الحيوانات اللي بتكون في ريسك، في مخاطرة عليها of disappearing are described as، ان احنا الحيوانات دي في مخاطرة انها تختفي او تضمحل، يبقى دي واضح كده معرضة للمخاطر اللي هي اسمها سيباريت منعزل لا، ولا ديترمايند مصر لا، ولا انوفيشن مبتكر لا. يبقى اذا الاجابه الصحيحه اللي هي endangered. اوكي. question number 9. working together، العمل سويا to achieve a common goal is called، ده بنسميه ايه؟ عشان نحقق هدف مشترك ما بيننا، يبقى واضح ده اللي هي اسمها ايه؟ العمل الجماعي اللي هي البيشن لا، ولا الاوبستيكل العقبه لا، ولا التيم ورك شغال، ولا السيباريشن. يبقى واضح كده اللي هي التيم ورك. اوكي. تعال نشوف الجرامر بتاعنا بيتكلم عن ايه يا شباب. جرامر يونت 8 بيقول ايه؟ جرامر يونت 8 تعال نشوف اللي هو ذا necessity and obligatory. how to express necessity، ازاي اعبر عن الضروره. لما اجي اتكلم اقول لك ده شيء ضروري جدا، ده شيء ملح جدا، ده لازم تعمله، او انت مضطر انك تعمل كده. اول تعبير عندي ازاي نعبر عن الضروره، في ضروره في المضارع وفي حاجه ضروره في الماضي طبعا. تعال نتكلم الاول عن البريزنت. الضروره في البريزنت اللي هو الضروره في المضارع. في عندنا مين الضروره في المضارع؟ حاجه، وفي ضروره في الماضي. تعال ناخدها واحده واحده. اول حاجه الضروره في المضارع حاجه اسمها ماست.
must دي مع مين؟ بمعنى يجب أن. must دي بستخدمها مع الإلزام الداخلي. الإلزام الداخلي، يعني الإلزام الداخلي أنا بجبر نفسي. الامتحانات قربت، امتحانات على الأبواب. I must study hard، لازم أذاكر كويس. يبقى إذا ده هنا حد بيلزمك؟ لأ، يبقى must ده إلزام داخلي. قلنا must مع القوانين هناخدهم دلوقتي شوية حبة حلوين، تمام؟ يبقى عندي الضرورة في المضارع حاجة اسمها must. have to و has to و have got to و has got to. دي كده have to أو have got to دول مع الجمع. has to و has got to دول بمعنى معناهم ايه يا ترى؟ معناهم مجبر على، او معناهم مضطر لي. يبقى دول بنستخدمهم مع الالزام الخارجي. مع الالزام الايه؟ الخارجي، حاجه انت مجبر عليها، مجبر اخاك لبطل، غصب عني هعمل كده. يبقى دي بنستخدم have to او has to او have got to او has got to. في عندنا طبعا حاجه اسمها need to، حاجه اسمها needs to. need to وفي عندنا needs to، دول اكثر ادبا. طبعا عارفين فيرب بي اللي هو am و is و are، لو جه بعدهم to والمصدر برضو بمعنى مضطر ليه او مجبر على. خلاص، يبقى اذا كده عرفنا. طيب في عندنا كلهم دول بيجي بعدهم الفعل في المصدر. طب في الماضي بقى حاجه اسمها مين؟ had to، بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر. في حاجه كمان اسمها ايه؟ needed to، بمعنى ايه الاثنين دول؟ كان يجب ان. طب بالنسبه لعدم الضروره، لما اجي انفي must هنفيها بايه؟ هنفيها بمustn't. must هنفيها بمين؟ هنفيها بمustn't، تمام؟ او needn't. طب have to has to هنفيهم بمين؟ don't have to او doesn't have to. don't have to او doesn't have to. وممكن انفي ب don't او doesn't need to، وممكن انفي ب needn't بس. ده كله بمعنى ايه؟ لا يجب ان او لست مضطر ليه. طب بالنسبه نفي الضروره في الماضي حاجه اسمها didn't have to، وكمان عندنا didn't need to. didn't need، الاثنين دول بيجي بعدهم الفعل في المصدر. طب و needn't have دي كده ليها استخدام وحده. ايه حكايتها؟ needn't have والباست بارتيسيبل حاجه ما كانش لازم نعملها، حاجه ما كانش لازم نعملها بس للاسف اتعملت. حاجه ما كانش لازم نعملها بس للاسف اتعملت. يعني مثلا I needn't have bought more rice، ما كانش لازم اشتري رز كتير because we had a lot of rice، لان احنا عندنا اصلا في رز كتير في البيت. يبقى اذا انا ما كانش ينفع ان انا اشتري، ما كانش ليه لازمه. اوكي، طيب يبقى كده عرفنا الضروره في المضارع وعرفنا الضروره في الماضي وعرفنا نفي كل واحد ايه منهم. تعال نستخدم بقى كل حاجه بالتفصيل. must الاول بنستخدمها امتى؟ تعال نشوف must. قلنا طول ما في رولز، قواعد او قوانين. you must wear a helmet when you ride a motorbike، لازم تلبس الخوذه لما تسوق الموتوسيكل. you must wear a seat belt when you drive a car، لما تيجي تسوق العربيه لازم تلبس حزام الامان. يبقى دي طول ما في قواعد وقوانين اهو. drivers and passengers of motorcycles must wear helmets، يبقى اذا هنا السواقين والركاب لازم يلبسوا الخوذه لما يسوقوا الموتوسيكل. must كمان نصيحه قويه. you must wash your hands after meals، لازم تغسل ايديك بعد الوجبات او قبل الوجبات ايا كان فيهم. يبقى دي نصيحه قويه. you must have healthy food، لازم تاكل طعام صحي اهو. you mustn't be late or dad will be angry. اوكي، you must stop smoking، يبقى اذا دي نصيحه قويه. must كمان بنستخدمها توجيه دعوه.
حارة أو تعبير عن مشاعر صادقة. يعني الكلام ده لما أجي أقول لك you must come to my birthday party، لازم تيجي حفلة عيد ميلادي، يبقى إذا دي هنا دعوة حارة مش عزومة مراكبية، يبقى إذا دي هنا دعوة إيه؟ دعوة حارة أو مشاعر صادقة. you must come and have lunch with us. you must try piece of cake، يبقى إذا أنت هنا بتعزمني على كيك عندكم. كمان must لو هنسأل بيها هنوجه الشخص، نوجه اللوم لشخص. يعني مثلا ايه، لينا واحد احنا وفي الحصه كده واحد داخل لابس كرافته صفراء وجزمه خضراء وبنطلون فحلوقي مزركش، يعني لا الموضوع صعب جدا. اقول له must you wear this suit tie، وكان لابس تلبس الزي او الكرافته الصفراء دي، يبقى اذا هنا بوجه له الايه؟ اللوم. must you wear this suit tie it's ugly، مش حلوه، يبقى اذا هنا بوجه اللوم لشخص معين. must you come late، وانت لازم تيجي متاخر، يبقى اذا ده هنا للتعبير او الزام عن اللوم او تعبير عن اللوم. اوكي، must تلزمها قلنا الزام داخلي نابع من الشخص نفسه، احنا قلناها من شويه. I must visit my grandparents more often it's important for me to do that، لازم واجب عليا ان انا اعمل كده. I must study hard before my exam. have to has to بقى قلنا ده ايه؟ ايوه دول للتعبير عن امر مفروض مثل القواعد العامه او اللوائح المدنيه ليس لدي اختيار في فعلها. يعني مدرسه، مكتبه، قوانين مرور، يبقى have to او has to. حاجه من الاخر ما فيهاش يما ارحميني، هتنفذ يعني هتنفذ. خلاص. you have to wear the school uniform، لازم تلبس الزي المدرسي، يبقى انت مضطر انك تلبسه لان قوانين المدرسه بتقول كده. خلاص، يبقى انت حاجه مفروضه عليك. اوكي، ادي اهو he has to be at work at 8 o'clock، هو لازم يكون في الشغل الساعه كام؟ 8 وربع، 8 ونص، هيمضوا تاخير، سالونا انا. يبقى اذا هنا ده كده هنا ايه؟ قوانين. اوكي، you have to drive on the right، لازم تسوق ناحية اليمين، يبقى ده قوانين، يبقى دي حاجة مفروض فيها لازم تعمل كده. you have to wear your uniform we have to go to school on time، يبقى إذا هنا حاجات مفرضة عليك أو أنت لازم تعملها ما فيهاش كلام. خلاص. you have to show your passport when you leave the country، يبقى إذا هنا دي حاجة لازم تعملها. اوكي. طيب he had to take a taxi because he was late، هو كان لازم ياخد تاكسي لانه هو متاخر، يبقى اذا دي هنا have to، يبقى دي حاجه لازم نعملها مفيش فيها اي كلام. اوكي، عندنا mustn't. ايه حكايه mustn't دي؟ mustn't قال لي مع مين؟ مع حاجات غير مسموح بيها، حاجات مخالفه للقانون، حاجات ممنوعه، حاجات محظوره، حاجات محرمه. اي حاجه مخالفه او مش مظبوطه بنستخدم معاها mustn't. ايه التعبيرات اللي بتساويها؟ mustn't دي ممكن نقول انها بتساوي ايه؟ it's او not allowed مش مسموح، او forbidden ممنوع، او prohibited او banned. خلاص، او against the law، او ممكن no و-ing، يبقى دي كلها حاجات مالها ممنوع او غير مسموح لك، كما تعني ان هناك قواعد او قوانين يجب اتباعها او المخالفه تعرضك للعقاب. يعني مثلا you mustn't park here، ما ينفعش تركن هنا، معناها ايه؟ it isn't allowed to park here، او you are forbidden to park here، ممنوع انك تركن هنا. اوكي. طيب في عندنا كمان، اوكي، يبقى كده خدنا الضروره والالزام. في عندنا حاجه بقى بنستخدمها للنصائح. اوكي، مين يا ترى بنستخدمه للنصائح؟ اولا عندنا حاجه اسمها should و shouldn't، had better not، دول كلهم بيعبروا عن ايه؟ giving advice، باعطاء النصائح and regret، والندم كمان. يبقى طول ما في نصيحه وفي ندم بستخدم التعبيرات دي. اوكي. طيب you should look for a new job، يجب انك تدور على وظيفه جديده. it's a good idea بتساوي كمان اهو، يبقى should بتساوي it's a good idea. كمان نقدر نقول بتساوي عندنا انا فيها shouldn't
اوكي. في عندنا had better احنا لسه قايلينها had better not في النفي وبعدها فعل في المصدر. اوكي. طيب في عندنا should have والpast participle دي بتعبر عن ايه؟ حاجه ما كانش لازم او حاجه كان ينبغي ان احنا نعملها زمان في الماضي. يبقى اذا هنا تعبر عن ان شيء كان يجب ان يحدث في الماضي ولم يتم، وتستخدم عاده لتوجيه اللوم للشخص لعدم قيامه بعمل معين زي لوم او عتاب. لما اجي واحد يقول لي يا مستر ايمن انا كنت تعبان امبارح، اقول له ايه؟ you should have seen a doctor، كان لازم تروح للدكتور. يبقى اذا دي هنا should have لتوجيه اللوم، انت ما رحتش اصلا، كان المفروض تروح يا ابني. خلاص. يبقى اذا هنا you should have done your homework yesterday، كان لازم تعمل واجبك امبارح. النفي بتاعها shouldn't have. يبقى اذا هنا حاجه ما كانش يجب ان نعملها، يعني هو عملها عمل للاسف. يبقى اذا هنا التعبير عن شيء كان يجب الا يحدث في الماضي ولكنه حدث، وتستخدم عادة لما نواجه اللوم لشخص لقيامه بعمل شيء معين. لما اجي اقول لك you shouldn't have parked your car here، ما كانش ينفع تركن عربيتك هنا. it's no parking area. اوكي. تعال نحل مع بعض على الاسئله دي. هاني go to hospital yesterday after he hurt his hand. يبقى واضح كده must ولا has to ولا had to ولا needn't. واضح كده حاجة كان لازم يعملها امبارح، يعني ده ضرورة فين؟ ضرورة في الماضي. دي هنا في المضارع، دي هنا في المضارع، دي هنا في المضارع، بس دي نفي مش هتنفع. إذا الإجابة الصحيحة مين؟ had to. اوكي. question number 2. when you go to Alexandria، لما تروح اسكندرية you visit the library it's amazing. واضح هنا نصيحة قوية أو ترشيح حاجة معينة. لما تروح الإسكندرية لازم تزور مكتبة الإسكندرية لأنها رائعة مدهشة. يبقى في الحالة دي واضح هستخدم مين؟ have to ولا must ولا will. واضح هنا في الجملة اللي قدامي يا شباب هنا نصيحة قوية هستخدم معاها must زي ما انت قلت بالظبط. اوكي. question number 3. you wash the car، تغسل العربية. زمان at the garage will wash it tomorrow. عايز اقول لك تغسل العربية، الراجل هيغسلها بكرة بتاع الجراج، يعني ضروري تعملها ولا مش مضطر انك تعملها. mustn't لا يجب، يعني ممنوع تغسلها، مش ممنوع ولا حاجة. can't ولا might not ولا needn't. مين اقوى واحده؟ يبقى اذا انا مش مضطر ان انا اغسلها لان الراجل بتاع الجراج هيغسلها بكره. في الحاله دي هاخد مين؟ برافو عليك، هناخد needn't. اوكي. طيب السؤال اللي بعده. علي brought food we already have a lot. واضح كده هنا تصريف ثالث للفعل. احنا عندنا اكل كتير يا شباب، يبقى واضح كده ما كانش لازم يجيب اكل، ما كانش لازم، احنا عندنا اكل كتير جدا. يبقى في الحاله دي حاجه ما كانش لازم يعملها بس للاسف عملها. اسمها ايه؟ قبل ما ابص على الاجابات برافو عليك، مش سامعك، علي صوتك كمان. needn't. برافو عليك. فين needn't يا شباب؟ needn't needn't have. يبقى دي الإجابة الصحيحة. mustn't have لا، should have لا، must have لا. إذا الإجابة الصحيحة needn't have، عشان في تصريف ثالث للفعل كمان. I remember to email my cousin today it's his birthday. عيد ميلاده. يبقى واضح كده أنا أتذكر إن أنا أبعت إيميل لابن عمي إنه عيد ميلاده. في الحالة دي إيه؟ واضح لازم دي حاجة من جوايا، يبقى I must. خلاص؟ طيب question number 6. we hurry it only takes 10 minutes to the station and we have an hour before the train goes. يا ترى نسرع لازم ولا مش ضروري ان احنا نمد شوية؟ ده لسه فاضل ساعة القطر ما يجي. يبقى واضح كده بمعنى ان انا مش مضطر ان انا اجري، اهدى بالراحه بشويشه هتلاقي نفسك وصلت. يبقى اذا هنا mustn't ممنوع انك تسرع
ولا needn't ولا oughtn't have ولا shouldn't have ولا shouldn't بس. يبقى إذا هنا هناخد مين يا شباب؟ هناخد needn't، لأن هنا أنت مش مضطر إنك تجري. خلاص؟ طيب question number 7. The sign in the park says that people walk on the grass. العلامة أو اللافتة اللي في الحديقة بتقول الناس تمشي على الحشائش. حبايبي الشاطرين اللي المزاج عندهم نقطع الايه؟ الورد ونمشي على الحشائش ونعمل كل شيء مخالف. الحاجات المخالفة للقانون بنقول عليها ايه؟ ايوه برافو عليك. mustn't. فينها يا ترى؟ فين mustn't؟ اهي لقيناها. needn't لا، might not لا، should لا، mustn't هي الإجابة الصحيحة. اوكي؟ عشان هنا في قانون يا شباب. question number 8. my room yesterday. أنا عملت أوضتي امبارح ولا ما عملتهاش؟ my sister had already tidied it. أختي رتبتها بالفعل. يبقى إذا هنا يا ترى مين؟ don't have to tidy ولا didn't have to tidy ولا had to tidy ولا must have tidied. واضح كده أختي رتبتها بالفعل. يبقى إذا هنا أنا ما كنتش مضطر إن أنا أعملها. أولا ما دام في yesterday هنستبعد مين؟ هستبعد must واستبعد don't have to. يبقى أنا عندي الإجابتين. كان لازم أرتب أوضتي امبارح، ده أختي رتبتها بالفعل، ولا ما كنتش مضطر إن أنا أرتبها؟ يبقى إذا هنا يبقى الإجابة الصحيحة didn't have to tidy. Question number 9. I'm sorry for not visiting you last night. أنا بعتذر إني ما زرتكش الليلة اللي فاتت. I see my doctor. يبقى إذا هنا واضح ده حاجة في الماضي. مين اللي في الماضي؟ needn't لأ، تمام؟ وmustn't لأ. يبقى إذا هنا بيعتذر إن هو ما زارهوش امبارح. يبقى هو كان مضطر يروح للدكتور. يبقى إذا هنا didn't have to تنفع؟ لأ. ليه؟ هو ما كانش مضطر يروح للدكتور، طب ما كان زاره. يبقى في الحالة دي هتبقى إيه؟ had to. Question number 10. You more sugar. We already have a lot at home. يا ترى أنت كان يجب تحضر سكر ولا ما كانش لازم ولا إيه بالظبط؟ يبقى إذا هنا احنا عندنا في البيت، فاكر احنا لسه قايلين ضروره حاجه ما كانش لازم نعملها بس احنا عملناها. يبقى اذا هنا تبقى ايه؟ should have bought كان ينبغي ان، ولا had to buy ولا will. طبعا will هنا استبعدها اصلا عشان في المستقبل. had to buy كان لازم تشتري. احنا عندنا we had already have a lot at work. يبقى اذا هنا انت مش محتاج اصلا، وهنا دي نصيحه في الماضي. يبقى اذا انت ما كنتش محتاج، يبقى needn't. 11. I eat healthy food if I am going to be an athlete. I have to be ولا I might ولا I need ولا I must. لازم اكل طعام صحي لو انا عايز اكون رياضي. في الحالة دي انا بجبر نفسي وده الزام داخلي. انت بتقول مين؟ برافو عليك، هتبقى must. Question number 12. You miss this opportunity to see Paris. Mustn't ولا needn't ولا ought to ولا oughtn't ولا don't have to. واضح هنا تضيع الفرصة دي، تفوتك الفرصة دي عشان تشوف باريس. هنا في الجملة دي هقول لك ايه؟ ايوه برافو عليك. احنا قلنا هنا دي ايه؟ نصيحة قوية. او هنا في الحالة دي انا بقول لك اوعى تفوتك النصيحة، اوعى تفوتك الفرصة انك تشوف باريس. أتمنى نكون فهمنا واستوعبنا مراجعة الشهر الأول لطلاب الصف الثاني الثانوي، مع أرق أمنياتي بالتوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.